Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la suite du troisième chapitre, le compte. On passe d'abord à la troisième partie du chapitre, le plan comptable général des entreprises. Le plan comptable général, vous savez d'abord le plan comptable général. فرض علينا الدولة pourquoi? Pour la tenue de leur comptabilité, les entreprises doivent respecter des normes issues d'un document appelé le plan comptable général des entreprises, imposé par les pouvoirs publics pour normaliser la tenue de la comptabilité. يعني هنايا هذا le plan comptable فرض علينا les pouvoirs publics باش تكون عندي واحد الكونتابيليتي اللي هي موحدة. يعني مثلا شرينا مثلا مارشانديز باش كل واحد كيفاش غيكسبها كلنا كاع لي زونتربريز في لو ماروك غيديروا اشا د مارشانديز والكونت ديالو 6111 يعني تنوحدوا الكونتابيليتي كنوحدوا لونجسترومون كلنا بحال داكوغ اوتوماتيكمون كتسهل على الدوله حتى هي لا فيريفيكاسيون. دونك فوالا لورغانيزاسيون ديالو كيفاش تكون. لي كونط بيلون راه ديجا شفناهم في الشابيتر ديال البيلون شابيتر 2 كما قلنا. لو 1 كلاس 1 تاع الفينونسمون بيرمانون تيكونوا فيه لي فون اللي كيبقاو عندنا لمده اكثر من عام. اكتيف ايموبيليزي الكلاس 2 تيكونوا فيه لي بيان كي ديباس اون اني. والكلاس 3 تيكون فيه لاكتيف سيركولون اللي فيه لي بيان رونوفلابل انفيريور ا ان نون. والباسيف سيركولون كلاس 4 تيكونوا فيه لي ديت انفيريور ا ان نون. و 5 تكون فيه تريزوروري اللي تيكونوا فيه السيوله ديالنا اللي كنديروها سوا في لي بانك ولا كانت اسباس كنديروها في لاكاس. هادو هما لي كونط اللي كيتسموا اللي قلنا ديال البيلون كيتسموا لي كونط دو سيتوياسيون. علاش؟ لحقاش تو سامبلومون راه البيلون كيورينا لا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لونتربريز. هادشي راه ديجا شفناه في شابيتر 2 البيلون اللي مازال ما شافوش يمشي يشوفوا باش يفهموا مزيان. كلاس 6 ديال لي شارج و 7 ديال لي برودوي. هاد لي دو كلاس غادي نشرحوهم مزيان في شابيتر 4 ديال لي كومبوزون د ريزولتا ولا سي بي سي. دونك حتى هو سيرو شوفوه باش تفهموا مزيان الكلاس 6 و 7. دونك 6 هو كلاس ديال المصاريف و 7 ديال المداخيل ديال لونتربريز و 8 ديال الريزولتا اولا النتيجه. هاد لي كونط تيتسموا لي كونط دو جيستيون car elle constate les ressources et les emplois extérieurs aux éléments du patrimoine de l'entreprise. Classe 9 et 0, 9 ديال les comptes analytiques و 0 spéciaux. هادو ما غتشوفوهم نتوما ان شاء الله حتى الدوزيام اني باك الا كملتو في spécialité gestion comptable. On passe d'abord la codification. Chaque compte est identifié par un code. Le plan comptable marocain utilise la codification pour donner une signification à chaque chiffre. Un compte comporte au moins 4 chiffres. الرقم الأول كيتسمى لا كلاس والأول والثاني كيتسمى لا روبريك ولي 3 بروميي كيتسموا لا بوست ولي 4 chiffres كيتسموا كونت برينسيبال. وإلا زدنا لو 5e chiffre كيولي عندنا كونت ديفيزيونير. وإلا زدنا كتر من 5 تيكون سو كونط هادي ما كايناش في بلان كونطابل مي لونتربريز تقدر تستعملهم. دونك اون باس لا سينيفيكاسيون. دونك فوالا هما هادو اللي قلنا الاول كلاس الاول والثاني روبريك لي 3 بوست لي 4 كونط برينسيبال اكثر من 4 ولا 5 سي كونط ديفيزيونير. دونك signification de certains chiffres pour faciliter la compréhension. عندنا la signification ديال des chiffres غير باش نسهلوا la compréhension et l'utilisation de le plan comptable. Le 0 en troisième position, le poste correspondant porte le même nom que sa rubrique. مثلا عندي 35 هذا poste سميتو TVP وعندي الروبريك 350 يعني نفسه غير هو 35 نيت غير هو تيكون عنده 0 en troisième position. هذا تيكون عنده نفس لو نون ديال لو بوست. روبريك تتكون عنده نفس السميه ديال لو بوست. لو 0 اون تيرمينيزون كونت دو ريغروبمون. مثلا كان عندي 7110
7111 13 18 هادوك تيتسماو هذاك لو 7110 كيتسمى كونت دو ريغروبمون. دونك هنا باردون راه زايد واحد الواحد تما ب 7110. Le 4 en deuxième position indique soit un compte de dette ou de créance. فاش يكون عندي ال 4 هو الثاني راه كيكون هذاك الكونت يا اما ديال dette ولا ديال créance. Le 8 en troisième position هذاك لو كونت est issu d'un poste intitulé autre. يعني الا كانت عندي 8 هي الثالثه في لا بوزيشن ديال هذاك لو كونت راه ديما هذاك لو كونت غنلقاو سميتو autre. Ou le 9 en quatrième position indique un compte utilisé en sens inverse d'un compte de même niveau. Donc هنا عندي مثلا 7111 c'est un compte ديال لي شارج و 7119 حتى هو ديال لي شارج. لي شارج كيفاش كنعرفوا لو فونكسيونمون ديالو تيطلع في الكريدي وكينزل في الديبي. ولكن فاش تكون عندي لو 9 en quatrième position تيكون لو فونكسيونمون ديالو العكس. يعني هنا الكونت الا تزاد لينا ما نديروش في الكريدي غنديرو في الديبي. دونك تيتسمى كونت سوستراكتيف يعني عكسي. هذاك لا كومون ديراج يعني هو تيطلع في الديبي تيولي طالع في الكريدي تيولي عكسي ديال كيما خاصو يكون نورمال تيولي العكس. اسكو سي كلير. on passe parallélisme de certaines codifications. دونك هنا تلقاو certains comptes اللي تيكونوا en parallèle في لاكتيف بحال الباسيف ولا في لي شارج بحال لي برودوي. بحال هنا 343 بيرسونيل ديبيتور ديك 3 سي لاكتيف سيركولون. الا بدناها ب4 ولات باسيف سيركولون ولكن داكشي اللي باقي نفسو بيرسون كريديتور. كنا بحال عندي التوازي ديال certains comptes. 348 اوتر ديبيتور نبدلو 3 ب4 ديال الباسيف غتولي عندي اوتر كريديتور ايوا ديبيتور. Et 6111 achats de marchandises, 7111 ventes de marchandises. Est-ce que c'est clair? Donc on passe le plan comptable. بلاتي ما عرفتش انا منين في تنخلق لهنا. Est-ce que c'est clair? Voilà un exemple ديال un compte. Donc الاول rubrique, pardon الاول classe, الثاني rubrique, troisième poste, quatrième compte principal. فاش يوليو عندي 5 ديال لي شيفر هنا كنهضروا على compte divisionnaire. Donc ندوزو la signification de certains chiffres. Donc pour faciliter la compréhension et l'utilisation du plan comptable عندي معاني certains chiffres. مثلا le 0 en troisième position, le poste correspondant porte le même nom que sa rubrique. هنا السميه ديال le poste تتكون بحال الروبريك الا زادت لو 0 اون 3 بوزيشن. مثلا هاد 35 سميت الكونت تي في بي باردون سميت لو بوست تي في بي سميت الروبريك. مثلا le 0 en troisième position, le poste correspondant porte le même nom que sa rubrique. يعني هنا البوست والروبريك تتكون عندهم نفس نوميناسيون الا كان عندي le 0 en troisième position. يعني هنا عندي الروبريك 35 سميتو تي في بي ولا زدنا على 35 0 كيولي عندي ان بوست عنده نفس السميه اللي هو تي في بي. سي بون. لو 0 اون تيرمينيزون كونت دو روغروبمون يعني هنا عندي 7110 7111 113 118. هذاك 7110 كيتسمى كونت دو روغروبمون تيكون جامع هاد الاخرين. يعني في الكونطابيليتي نقدروا نستعملوه هو عوض هاد لي كونط الاخرين تيكون جامع فيه كاع هادوك. دابا لا سينيفيكاسيون ديال هذاك لو كونط عوض ما نحددو مزيان نديرو 13 ولا 18 نقدروا نستعملوا هذاك لو كونط 110 راه تينوب عليهم كاملين. دونك هنا 7110 راه زايد عندي واحد لواحد باردون. Le 4 en deuxième position indique soit un compte de dette ou de créance. هنا الا كانت عندي 4 ثاني ديال لو كونط راه هذاك لو كونط راه سوا غيكون ديال كريونس سوا غيكون ديال ديت. Le 8 en troisième position, le compte est issu d'un poste intitulé autre. الا لقيتو 8 في لو troisième position ديال لو كونط راه هذاك الكونط غادي يكون ضروري في السميه ديالو autre. Autre débiteur, autre créditeur, غنلقاو le 8 en troisième position. Le 9
en quatrième position indique un compte utilisé en sens inverse d'un compte de même niveau. هنا c'est-à-dire هنا 7111 c'est un compte de produits ou les comptes ديال les produits إلا تزادوا كيطلعوا ليا في الديبي في الكريدي ولا نقصوا كيطلعوا ليا في الديبي. هنا 7119 لا تزاد ما كيطلعش في الكريدي كيطلع هو في الديبي. يعني هذاك لو فونكسيونمون اللي حنا كنشوفوا ديال لاكتيف كومون فونكسيون والباسيف كومون فونكسيون الا كانت لو 9 اون كاتريام بوزيسيون كتكون هي بالعكس ما تتفونكسيونيش بحالو كتفونكسيوني بالعكس. الا كان تيطلع هو في الديبي هي لا تطلع في الكريدي. اسكو سي كلير؟ هذه الا كان عندي لو كونت عنده لو 9 en quatrième position كيتسمى كونت سوستراكتيف يعني كيجو لو رول انفيرس دو سا ناتور الطبيعه ديالو اللي خاصها تكون كيكون هو بالعكس. on passe دابا الباراليليزم دو سيغتان كوديفيكاسيون. هنايا عندي بحال التوازي ما بين سيغتان كوديفيكاسيون بحال هنا 343 بيرسونال ديبيتور عوض الكلاس 3 4 اللي هو ديال الباسيف غيولي عندي بيرسونال كريديتور بحال المقابل ديالو. عندي 348 اوتر ديبيتور ديك 3 ديال لاكتيف الا ولات 4 باسيف غتولي معنيتها اوتر كريديتور. سي بون انا بحال عندي التوازي ديال سيغتان بوست ولا سيغتان كونط. 6011 achat de marchandises 7011 vente de marchandises. donc واضح هاد الباراليليزم. on passe d'abord le plan comptable de l'entreprise. L'entreprise doit obligatoirement respecter la disposition du plan comptable. Ainsi, les classes, les rubriques, les postes et le compte principal est obligatoire. Donc, je me dis que l'entreprise doit تحترم les comptes اللي محطوطين في البلان comptable. الكلاس والrubrique والposte الكونت principal obligatoire ضروري. ما يمكنش ليكم ديروا لونجسترمون غير ب2 شيفر، خاصكم على الاقل 4 شيفر. داكوغ يعني 3 شيفر ولا نو اوبليغاتوارمون انهم يكونوا 4 شيفر. لي كونت ديفيزيونير اللي كيكونوا فيهم 5 شيفر سون فورتمون ريكوموندي. دونك فاش كيوليو يزيدوا لو 5 شيفر ديفيزيونير يعني كنحددوا اكثر دونك مطلوبين مي ماشي اوبليغاتوار. يعني الا درتي 4 شيفر سي سوفيزون. Les sous-comptes non prévus par plan comptable sont facultatifs. فاش كنفوتو 5 شيفر راه ما تلقاوش 6 ديال لي شيفر في البلان كونطابل. هنا راه تديرهم غير لونتربريز من عندها، هما اختياريين قالوا لينا ماشي اجباريين. Le plan comptable présente les classes de compte et les états de synthèse selon deux modèles. Plan comptable غتمشيو للاخر ديالو غتلقاو لي زيتا د سانتيز اللي الشركه مطلوب انها ديرهم. كاينين عندنا دو موديل، واحد لو موديل ريزيرفي لي بتيت انتربريز و لوطر بور لي غران انتربريز. لي غران و لي موين انتربريز تيخدموا بالموديل نورمال اللي خاصهم يديروا فيه البيلون و سي بي سي لو اس جي ليتيك و طابلو د فينانسمون. هادو كاع غادي تشوفوهم ان شاء الله من بعد. اما بالنسبه لي بتيت انتربريز تيخدموا غير بالموديل سامبليفي اللي تلقاو فيه لي زيتا د سانتيز غير البيلون سي بي سي لو اس جي و ليتيك ما فيش لو طابلو د فينانسمون. بالنسبه لكم نتوما في القرايه ديالكم راه غتخدموا دائما بلو موديل normal. Donc on a terminé, j'espère que vous avez bien comprendre. Si vous avez des questions, laissez-moi la question en un commentaire ou j'obtiens et à la prochaine vidéo Inch'Allah qui sera sur les composantes du résultat ou la CPC. Au revoir.